السلام عليكم l'équipe، مازال ما abonné توش، مشكل والله العظيم غير مشكل. l'équipe abonnez معنا في la chaîne YouTube bien sûr باش تعرفوا كامل الجديد تاع كره القدم، تاع ال sport، تاع الرياضه، و des fois نديروا لكم عفايس خارجين عن الرياضه. هادشي كامل راح يكون في la chaîne YouTube عادل المالكي. يا جماعة الخير abonnez، تبعونا، دعمونا، وراح يكون فيها جديد. تهلاو في راكم، merci. et pour l'équipe nationale 2-0، 2-0 ان شاء الله، 2-0 يماركي سليماني، يلحق تصفاوت، وال deuxième محرز ولا بن سبعيني. هكذا جاتني اليوم، 2-0 سليماني ومحرز ولا بن سبعيني. من بعد كي ن confirmer نقول لكم، بصح ما تنساوش ت abonner معنا l'équipe. هيا تهلا.